Pack خاوتنا مرقي، فيه عسل حر، فيه المسك اسود، فيه الريحه، ومازال كاين زيت زيتون، كاين بزاف صوالح الماء وكاع. خاوتنا السلام عليكم خاوتنا، ان شاء الله تكونوا بخير. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هذا الفيديو هذا الاخ صحيح خاوتنا اللي دار compact تاع gel douche مع المسك مع الاخر مرقي. خاوتنا ماشي غير يجي يغيبها لكم، ماشي غير يجي يستغبيكم، تكونكمش اغبياء. خاوتنا الله يفتح عليكم، ما تكونكمش اغبياء. تسمى دروك انا غنجيب لك هذا المسك، نجيب لك ريحه بارفان، نقول لك عندي ريحه بارفان راني مرقي لك فيها، اروح بحالك ديرها صاي جنون ما يدوروش بيك. اروح نبيع لك encens كيما هكا ولا فانيس مرقي، راني مرقي لك فيه، كي تلبسها ما يدوروش بيك جنون، ولا توم تبرع ولا عسل الحر ولا. اتقوا الله عز وجل وراها العقيده. انت خونا تاعي، انت درت لهم هذا ال pack تاع راقي، راك تقول بلي راقي. علم هادو الناس بلي ربي عز وجل هو الشافي، ماشي القران اللي يشفي، ربي عز وجل هو غير الشافي. لا تكون عندك عقيده. سما انت كي بعت هادو الناس، déjà بزاف ناس مساكين، راك تقول انت الناس لقاو نتيجه، ما كاش كاع لقى نتيجه. انسان اللي يشفى قادر غير بدعاء يشفى، قادر تجيب تاع اي انسان. علمهم الرقيه، علم هادو الناس الرقية كيديروا يرقوا نفسهم، ماشي يجوا عندك نتايا. علمهم باللي كاين ناس تطلب اللي يلقى لها جلسه تاع رقيه، بصح ماشي يدير فيه gel douche، يدير gel douche يبرق. ما تشكلش علينا الله يفتح عليك، ما تشتم مساكين هادو الناس تغيبوها لهم. كاين الناس راهم مرضى يحوس غير يبرق صحيح. علمهم باللي الانسان لازم يرقي نفسه، يروح هذا كيما انت شكون نتايا باش تقرا له في الماء ولا تقرا له في gel douche يروح يديرها يبرا؟ شكون نتايا؟ ها على هذه العفسة ما يقدش يديرها، علمها له بلي يديرها وحده. علمهم باللي الانسان الا تكون عنده عقيدة جيت ربي عز وجل صحيح، انسان ربي هو الشافي، ماشي انت الشافي، ماشي القران هو الشافي. علمهم باللي يروحوا يرقوا نفسهم، يجيب هذا gel douche يجيبه وحده، على تجيبها لها نتايا، على دير لها جال نتايا، على دير لها انت مسك ترقي لها فيه انت. قولها رقي وحدك في المسك، رقي وحدك في الجال في الماء. الناس توما خاوتنا رقوا وحدكم، ما تخرج تجي غير يجي يغيبها لكم يدير لك pack. سما دروك انا نجي ندير لك pack كيما هكا فيه مسك فيه زيت زيتون، ولا نقول لك عطيني 2 ملايين، تعطيني 2 ملايين. علاه بعض الناس راهم لاعبينها روقات، راهم يدوا في الدراهم بزاف ناس. علاه لقاوكم نتوما اغبياء، لقاو غير يجي يحشيها لكم يغيبها لكم، غير يجي يغيبها لكم. كاين pack اروح نرقي لك هاك عقده راها مرقيه كولها تبرق، هي تروح تشريها انت بمليون، 2 ملايين، 3، 5، الناس راه تضرب بالدراهم. علاه نتوما راكم اغبياء. افطن افطن، الرقية ماشي كيما هاك، الرقية عندها شروط، عندها ضوابط، عندها. راك باغي ترقي نفسك، رقي نفسك نتايا بالقران. اي انسان لازم يرقي نفسه باش تكون عندك عقيده. ربي هو الشافي، يمشي هذا الشافي، ماشي القران الشافي. ربي عز وجل هو الشافي. غير بدعاء قادر، غير بدعاء ربي يقلب لك الموازين، بآية ربي يقلب لك الموازين، قادر غير بالفاتحة ترقي نفسك بنفسك، تكون عندك عقيدة بلي تامن في الله عز وجل. انت déjà انت كي درت هذا الجيل وكاع بزاف ناس شراوه خلا فيه رقيه، هذا الجيل غادي ça y est déjà اصلا ما نساو ربي، روحوا ليك انت وللجال هذا ça y est دخلوا في الشرك وانت غادي تحتم عليهم. اتقوا الله عز وجل. وري الناس، انت تقول لهم بلي راقي، وري الناس كي يديروا يسرقوا، ولا وليتو تشوفوا الناس مساكين تلحقوا على المرضى، تشوفوا فيهم باللي غير دراهم. تلقاو واحد مريض تعرفوا بلي الناس راه موسوسه، كاين اللي راه فيه مس، كاين اللي فيه سعيات، تشوفوا فيهم دراهم. سما تروح درت له pack قاري فيه قران، اي قلت له روح نبيع لك pack فيه قران، هي ça y est روح نبيعها لك مش عارف شحال. اتق الله عز وجل، خاف ربي. حتى دروك تستهز تشرو بآية الله، تلعبوا بالدين بالقرآن. ها اتقي الله عز وجل خويا العزيز. ها انا الشيطان. سما تروح تجيب الاخر تقرا فيه قران، تقول لهم pack هذا راه فيه قران. سما دروك الناس راه تبيع في الماء مرقي. سما نروح نجيب لك جيريكا تاع ماني نحلها، نقول لك روح راني مرقي لك فيها، تجي تشري عليا. اتقوا الله عز وجل. عاد مساكين الناس تغبوا فيهم، تبروفيتو في الناس المرضى، تبروفيتو في الناس اللي ما عندهاش. شو هذا؟ ورانا غادي نبدا العقلية وتقول لهم تا انا راقي، انت تقول لهم بلي راقي، راقي يدير كيما هاك، راقي اللي يرقي شرعا يدير هاك، انسان اللي يخاف الله عز وجل يدير هاك. هتشوفوا في الناس غير دراهم نتوما. اتقوا الله عز وجل، خافوا ربي. شو هذا؟ ورانا غادي نبدا العقلية. وري الناس كي دير تسترقي، وري الناس كي دير اروا، قال روا قرا غير بالقران، غير بالدعاء في قرعه ودعي الله عز وجل وربي هو الشافي. قول لهم كيما هكا باش يبروا. على تقول لها روا راني راقي لك في هذه pack و douche تجوز، وتقول لهم بلي هادو لقاو نتائج. درت لنا واحدة قالت الاخر كتاب، قلت لهم بلي هذه لقات كتاب وكاع. سما هذه غير دارت جول الاخر دوشت، جا نخرج حط لها كتاب، ما فهمناش هذيك، ما كانش هذه، مش عارف منين جبتها لنا. اتق الله عز وجل. وراكم غاديين مساكين غير الناس مريضه لحقتوا عليها. وكاين الناس خاوتنا اللي فيه غير الوسواس، كاين اللي فيه غير الوسواس، صاي دار هذاك الحساب، غادي يروح يشري هذا ويقعد يدوش به وما يلقاش نتيجه. اتقوا الله عز وجل. راك باغيين خاوتنا حاجة تاع رقيه، جيب قرعه تاع ما رقي فيها وحدك، رقي فيها وحدك، اقرا فيها قران. يا الرقية غير قران، قل رقيه غير قران ودعاء، وربي هو الراقي، ربي هو الشافي، يمشي قران. راك تفهموا خاوتنا. انا قادر نجي نغيبها لك، نجيب لك fardeau تاع ما نرقي لك فيهم باهلك، قادر نجيب لك هذا زيت زيتون، نجيب لك الاخر نرقي لك فيه، نقول لك هذا مرقيهم باهلك، نقرا لك فيه غير قران. بصح انت ما عندكش عقيدة باه تعرف، انت ماكش داير عقيدة في الله عز وجل، ماكش داير ثقه، راك شركت، راك حاسب القران هو الشافي. يلا وهذا الانسان شافي، يلا هذا غير سبب، قادر يكون سبب. ربي عز وجل هو الشافي. لا تعرفوا كيما هاك، رقي نفسك بنفسك. راك في مرحلة واعرة تاع سحر وكاع، راه عند راقي شرعي اللي يرقي لك. الناس تطلب دراهم الرقاة، راهم واحد الرقاة راهم دايرينها تجاره. الله يهديكم، اتقوا الله عز وجل، اتقوا يوما ترجعون فيه الى الله، تتحاسبوا على اي شيء راكم ديروا فيها. علموا الناس العقيدة تاعهم، علموهم استعطوهم الاساس، خاطر كي كثروا الرقاة وكاع الناس كثروا المرضى. علاه؟ ما كاينش لا يرقي نفسه بنفسه. الناس كاع راح تروح عند الراقي، تروح عند الياقوت، تحوس غير تبرا، والناس تحوس غير تبرا، surtout اللي يكون مريض مسكين، يلغى هذا الراقي يقول اعطيني، يعطيه، يلغى يقول لك كاين دواء، يروح يقول لك كاين عقده. لا حول ولا قوة الا بالله. راه كاين هضره بزاف، ماش قاد نهضر، عييت والله العظيم. راكم تعيو فينا، راكم تشوفوا السمعة تاع الدين، السمعة تاع بعض الرقاة، الله يبارك يا بعض الرقاة، الله يجيب الخير، نسال الله العفو والعافيه. الله يهديك خويا نتايا وانتم خوتنا، كما قال لك الله يهدينا والله يشافيكم. اللي راه مريض الله يشافيه، واللي راه بلا دريه الله يعطيه الدريه، واللي راه بلا خدمة الله يعطيه خدمه، ونسال الله العفو والعافيه. وبارك الله فيكم، سامحونا ودمتم في رعاية الله. سلام.